Sorry بس وين شايفك من قبل؟ أكيد شايفك بشي محل. كنت عم بتفرج عليك من بعيد، قلت لازم اجي احكيكي. انت هون من زمان؟ ليه ما عم تعبريني؟ ليه؟ طيب رح سمعك شعر. ما عندي سيارة ولا خيل، بس عندي قدامي كل الليل. حتى شعر ما بأثر فيكي؟ طيب خليني ارجع بلش من الأول. هاي TV، بدك تاخد ال TV على البيت؟ فرجينا شطارتك، عمول مثلي وخلي أصحابك يصوتوا لك.